السلام عليكم. راح نحاول اليوم تصليح كارت شاشة تظهر خطوط وشاشة سوداء عند الدخول للويندوز، وهذا المشكل يحدث لعدة أسباب، فيمكن أن يكون الفيرام أو الميموري كنترولر أو الخطوط التي توصل بينهم. وراح نبدأ أولا بمحاولة معرفة الفيرام التي فيها مشكل باستخدام مات على النحو التالي. وبعد إنهاء الاختبار ظهر أن B0 فيها مشكل، لهذا راح ننتقل لفتح كارت الشاشة. وB0 نجده على النحو التالي، فالترتيب يبدأ أولا ب A1 A0 B1 B0. وبعد إيجاد الفيرام قمت بنزعها التالي. وبعد نزعها لاحظت وجود انكسار في أحد البينات،
لهذا سأضيف السلك لتصليحه وأقوم بعدها بتغطيته بالصودر ماسك وأضيف عليه الأشعة فوق البنفسجي. في المرحلة التالية قمت بالريبة للفيرام التي نزعتها في الأول، وبعدها قمت بإعادة تركيبها.
وبعد الانتهاء من الخطوات السارية، حرصت على أن أفحص كل المقاومات كي أتأكد أنني لم أرتكب أي خطأ. على التالي قمت بتجميع الكارت وبعدها قمت بتجربتها، وهذه المرة لم تظهر أي خطوط، والكارت عملت بشكل كامل. وأخيرا، إنتاج الفيديو احتاج مني الكثير من الوقت، لهذا لايك واشتراك قد تعني لي الكثير. سلام.